Bonjour mes enfants, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي تاخدوا معايا لا باج 14 من الكتاب المدرسي ميز ابرونتيساج اون فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. غادي نشوفوا شنو عندنا في هاد لا باج. عندنا هنا دي زيماج. اول حاجه كنشوفوا اون فوا دي زيماج. vivre ensemble. vivre هي vivre ensemble هي العيش سويا ولا العيش مع بعض، نعيش مع بعض. داكوغ. هنايا عندنا 5 ايماج. شنو كتشوفوا في كل وحده؟ Qu'est-ce que vous voyez sur chaque image? شوفوا la première. La première شنو كتشوف؟ اول حاجه كتبان لك كبيره هي هاد لو درابو ماروكان. داكوغ، هذا العلم الوطني ديال بلادنا اللي هو العلم الوطني المغربي، ياك سي لو درابو ماروكان. كنشوفوا هنا دي زونفون. هادو فين كيكونوا هادو؟ où se trouvent-ils? Ils sont dans la cour de l'école. يعني باش كنشدو كنغنيو النشيد الوطني في لا كور دو ليكول، في ساحه المدرسه. داكوغ، غادي نقولوا جو فوا دي زيليف كي شانت l'hymne national dans la cour de l'école، في ساحه المدرسه. داكوغ، يوم الاثنين كنشدو النشيد الوطني قبل ما ندخلوا الاقسام. داكوغ، نشوفوا ليماج الثانيه. ليماج الثانيه شنو كتشوفوا هنا؟ كنشوفوا دو غارسون بيان دو زيليف. لو تروازيام ها هو الجو هنايا، الجو او بالون. حتى هادي دون لا كور دو ليكول، في ساحه المدرسه. كنشوفوا هنا ان اليف كي ايد سون كاماراد ا سو ديبلاسي. هذا كيبان لنا مسكين جالس في هاد لا شيز غولونت، il ne peut pas marcher، ما كيقدرش يتمشى. هذا سون كاماراد il l'aide à se déplacer، كيعاونو باش يتنقل من مكان الى اخر. داكوغ، جو فوا un garçon, bien un élève, je vois un élève qui aide son camarade à se déplacer. نشوفوا la troisième image. La troisième image شنو كنشوفوا فيها؟ كنشوفوا فيها un garçon et une fille. هنا la fille elle porte des ordures ou bien des papiers. هادو ce sont des papiers وغادي ديرهم elle va les mettre dans la poubelle. D'accord? نقولوا je vois une fille qui met du papier dans la poubelle. وشنو كنشوفوا هاد لو غارسون هذا شنو كيدير؟ شتي؟ il jette le papier par terre. هاد لو غارسون il jette le papier par terre، كيرميه في الارض. شوفوا لا في il jette les papiers dans la poubelle، يعني كترميهم في القمامه، في سله القمامه. نشوفوا لا quatrième image. شنو كنشوفوا هنا؟ deux élèves une fille et un garçon. Qu'est-ce qu'ils font? Ils rangent des livres dans une bibliothèque. هنا خداو الكتوبه قراوهم وكيرجعوهم. D'accord? Je vois un élève qui range des livres dans une bibliothèque. نشوفوا la cinquième image. Je vois aussi des enfants. عندنا deux garçons et une fille. Qu'est-ce qu'ils font? Ils sont en train de dessiner et de colorer un mur. شتي شنو راسمين؟ Ils ont dessiné une maison, des nuages. D'accord? هنايا de l'herbe pour embellir. شنو هي embellir؟ embellir هي rendre joli. هنا il dessine sur un mur pour embellir l'école ديالهم ولا la rue ولا لو كارتي فين كيسكنوا. داكوغ، يعني كيزينوا. embellir هي يزينون ويجملون. rendre joli كترجع شي حاجه زوينه هي embellir. داكوغ. je vois des enfants qui dessinent sur un mur. داكوغ، صافي هادشي اللي كنشوفو حنا في لي زيماج ديالنا. شوفوا retiens bien. à l'école في المدرسة je chante l'hymne national، كنغني النشيد الوطني في المدرسة. je travaille avec les autres، كنشتغل مع الآخرين. je garde ma classe propre، يعني كنحافظ على القسم ديالي نظيف، على نظافة القسم ديالي. بحال هنايا هاد لي دو زيليف. هاد la fille elle met les papiers bien elle jette les papiers dans la poubelle. pourquoi? pour garder sa classe propre، باش تحافظ على نظافة القسم ديالها. هاد ليليف هذا هاد لو كومبورطمون ديالو راه يعني
il n'est pas correct هذا le comportement هذا التصرف غير صحيح. Il ne faut pas jeter du papier par terre. Donc je garde ma classe propre. J'aide les autres. أساعد الآخرين. بحال هنايا قلنا un élève qui aide son camarade à se déplacer. كي يساعد الصديق ديالو. Je lis et je prends soin des livres. نقرا ونحافظ على الكتب يعني ما نقطعهمش وما بحال هنايا. هاد l'élève il a pris ce livre et l'a lu قراه puis il le rend à sa place كيرجعو لبلاصتو. d'accord. نشوفو دابا la deuxième question. هنايا لا بروميير كيسيون حنا درناها ديكري شاك ايماج يعني وصف كل صوره. حنا وصفنا كل صوره شنو شفنا فيها. لا دوزيام كيسيون اونتور يعني اونتور هي غادي تدور على لونفون على الطفل كي غون سيرفيس ا ان كاماراد يعني اللي كيقدم واحد الخدمه لواحد الصديق ديالو. قلنا هذا هو اللي كيقدم الخدمه للصديق ديالو. شنو غنديروا عليه؟ غادي ندوروا عليه. هذا هو التلميذ qui rend service à son camarade. Il aide son camarade à se déplacer. La troisième question. Trace une croix sur l'enfant qui ne se comporte pas correctement. هنا غادي نديرو كروة. غادي نشطبو على التلميذ غادي نشطبو على الطفل اللي ما كيتصرفش مزيان. فين هو الطفل اللي ما كيتصرفش مزيان؟ هنا هو هذا كي جات ها واش شتي رمى لو بابيي بار تير. شنو غادي نديرو له؟ غادي نشطبو عليه. هاد لو كومبورطمون ني با كوريكت غير صحيح. داكوغ. ها هو لو كومبورطمون كي كوريكت. هذا هو التصرف الصحيح. هادشي اللي خصنا نديرو. مي نقطعو شي ورقه ولا نجرو هكا شي قلم ولا شي حاجه فين كنرميو لا بوبيل. فين كنديرو ديك لي ديشي كنديروها في لا بوبيل. كنديروهاش في بار تير. d'accord باش pour garder notre classe propre باش نحافظوا على نظافه القسم ديالنا. mon projet يعني مشروعي. هذا المشروع غادي تانونسي يعني غادي تعلن لكم عليه لا ميتريس ديالكم بيان لو ميتر ديالكم في لا كلاس avec les images trouvées ou les photos des espaces de ton école يعني بالصور يعني ديال المحيط ديال المدرسه ديالك. شنو غادي دير؟ غياليز ان ميني البوم. شتي بحال الالبوم فوتو اللي كيكون عندنا في الدار اللي كنديرو فيه لي فوتو بيرسونيل ديالنا ديال لا فامي ديالنا. بحال هكاك غادي دير ان البوم فوتو او بيان ان ميني البوم ديال ليكول ديالك. انت غدير فيه تصاور المدرسه ديالك. باغ اكزومبل هنايا هذا لو بورتاي دو ليكول. هذه لا كور فين كيديروا الرياضه. هنا كنشوفوا هذه لا كانتين جو كروا la bibliothèque, la classe. D'accord. Donc غادي تصايب un mini album l'école ديالك. غادي tu vas chercher des اما ديال l'école ديالك يعني فين كتقرا تاخذ لها صور ولا تاخذ من الانترنت تيري دي فوتو بيان بحال هكا تقطع يعني تقطع تصويرات هكا ديال ليكول وتلصقهم. تصايب بحال ان بتي كايي ان بوتي البوم وتلصق لي فوتو ديالك. ton album peut prendre cette forme والالبوم ديالك يقدر ياخذ هذا الشكل هذا. داكوغ. ودير له هنايا دير اما لو برينون اي لو نون ديالك ولا دير بحال هكا بونجور جو بريزونت مون ايكول ولا. داكوغ. هادشي غادي تشرحوه اكثر وغادي تفهموه مع لا ميتريس ديالكم en classe. هنايا entraîne-toi à le présenter à tes camarades وغادي تبدا تدرب باش تقدمو كوم ان بروجي. غادي تجي en classe وتقدموا الأصدقاء ديالك. تقولون voilà mon école, voilà la salle par exemple هنايا voici la cour de l'école, voici le portail, voici. d'accord. صافي mes chers élèves هكا نكونوا سالينا لا سيانس ديالنا ديال اليوم. à la prochaine ان شاء الله.